بسم الله الرحمن الرحيم يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء يا مجيب دعوة نوح في السفينة يوم عاشوراء يا راحم عبرة داود يوم عاشوراء يا مزيل ضر أيوب يوم عاشوراء يا كاشف بلاء خضري يوم عاشوراء يا مصطفي محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على محمد وعلى آل محمد وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين واغفر لنا ذنوبنا في الدنيا والآخرة وأطل أعمارنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام يا كريم سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين رب نجني من القوم الظالمين حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما
لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لي ذنوبي كلها، دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم تقبل صيامي في هذا اليوم العظيم، واجعله كفارة للسنة الماضية. اللهم مفرج كل كرب، فرج كربي واكشف همي وغمي في هذا اليوم المبارك. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر عبادك موحدين في كل مكان. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين وارحمهم برحمتك الواسعة. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ألهمني رشدي، وأعذني من شر نفسي ومن شر الشيطان الرجيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وطاعتك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. اللهم اجعل قرآنك العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي. اللهم اجعل الحياة زيارة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا. اللهم آت نفسي قواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا كريم. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا وإليك منيبا. اللهم
اللهم تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم احفظ أولادنا وذرياتنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وألبسهم ثوب الصحة والعافية. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إذا أردت بعبادك فتنة فاقبضني إليك غير مفتون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اغفر لوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح. اللهم ثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي في الجنة. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الرضا والغضب. اللهم ارزقني لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض اهدني لما اختلف فيه من الحق. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اجعلني من الصابرين في البلاء والشاكرين في الرخاء. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلني أعظم شكرك وأكسر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك موجبات رحمتك. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم اجعل سريرتي خيرا من علانيتي واجعل علانيتي صالحة. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي. اللهم اجعلني شكورا واجعلني صبورا
واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم إني أسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك، وما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب. اللهم أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. اللهم إني أسألك عيشة تقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارث مني، وانصرني على من يظلمني. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وبرد العيش بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الموت راحة لي من كل سوء. اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا ورزقا واسعا والعافية من كل بلية. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني واختتام عمري وانقطاع أجلي. اللهم حاسبني حسابا يسيرا وأدخلني الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم أنعشني واجبرني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها إلا أنت. اللهم اجعلني من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. اللهم إني أعوذ بك من شر السمع ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي. اللهم ارزقني عينين هطالتين
تشفيان القلب بدموع من خشيتك قبل أن تكون الدموع دماء. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إني أسألك خير ما آتي وخير ما أفعل وخير ما أعمل وخير ما بطن وخير ما ظهر. اللهم رفع ذكري ووضع وزري وأصلح أمري وطهر قلبي وحصن فرجي ونبر قلبي. اللهم إني أسألك الفردوس أعلى الجنة، وأعوذ بك من خزي الدنيا والآخرة. اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا ما أبقيتني، وارحمني أن أتكلف ما لا يعنيني. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، وسهل لنا أبواب رزقك، واحفظنا بحفظك الإيماني. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كلنا جارا من شر خلقك أجمعين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم أنزل سكينتك في قلوبنا، وأيدنا بروح منك، واجعلنا من أوليائك الصالحين. اللهم تقبل دعاءنا واستجب نداءنا، ولا تردنا خائبين في هذا اليوم المشهود. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم نور قبور من سبقونا إلى دار الحق، وأنزل عليهم ضياء من نورك وفسحة من رحمتك. اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ويقينا صادقا وشفاء من كل داء. اللهم يا كاشف الغمم ويا جاد بالنعم، أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم ارزقني حسن الخاتمة، واجعل آخر كلامي من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء،
يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء يا مجيب دعوة نوح في السفينة يوم عاشوراء يا راحم عبرة داود يوم عاشوراء يا مزيل ضر أيوب يوم عاشوراء يا كاشف بلاء خضري يوم عاشوراء يا مصطفي محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على محمد وعلى آل محمد وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين واغفر لنا ذنوبنا في الدنيا والآخرة وأطل أعمارنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام يا كريم. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب نجني من القوم الظالمين. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لي ذنوبي كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها اللهم تقبل صيامي في هذا اليوم العظيم واجعله كفارة للسنة الماضية اللهم مفرج كل كرب فرج كربي واكشف همي وغمي في هذا اليوم المبارك اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك موحدين في كل مكان اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين وارحمهم برحمتك الواسعة اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي ومن شر الشيطان الرجيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وطاعتك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي اللهم اجعل قرآنك العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي اللهم اجعل الحياة زيارة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا اللهم آت نفسي قواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا
متقبلا. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا كريم. اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا وإليك منيبا. اللهم تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم احفظ أولادنا وذرياتنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وألبسهم ثوب الصحة والعافية. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إذا أردت بعبادك فتنة فاقبضني إليك غير مفتون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اغفر لوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح. اللهم ثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي في الجنة. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الرضا والغضب. اللهم ارزقني لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض اهدني لما اختلف فيه من الحق. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اجعلني من الصابرين في البلاء والشاكرين في الرخاء. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلني أعظم شكرك وأكسر ذكرك وأتبع نصيحتك وأحفظ وصيتك. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك موجبات رحمتك. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء
أهواء. اللهم اجعل سريرتي خيرا من علانيتي، واجعل علانيتي صالحة. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم رب أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي. اللهم اجعلني شكورا واجعلني صبورا، واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم إني أسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك، وما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب. اللهم أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. اللهم إني أسألك عيشة تقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارث مني، وانصرني على من يظلمني. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وبرد العيش بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور.